أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن تولوا فإن الله فإن الله عليم بالمفسدين. عليم بالمفسدين. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. قل يا أهل الكتاب قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا كلمة سواء بيننا وبينكم كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا
شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا بعضنا بعضا شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون بأننا مسلمون فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون صدق الله العظيم. Tomorrow, inshallah, we will read the next lesson. Remember me in your prayers. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.